يا علاء خد دي عشان الجو حر. انت متخلف يالا، ايه اللي انت حببته ده؟ بطر عليك يا ابني عشان الجو حر. لا بقى ده انت زودتها قوي. خد يالا. مش هتعرف تطولني. ماشي يا لؤى، بس مش هسيبك برضه. الله يخرب بيتك التليفون. ده انت مساكك عالي قوي يا علاء، هو واقف بتصطاد سمك، بس انا بقى هعلي لك مساكك اعلى واعلى واعلى كمان بالصاروخ ده. خد واحد كمان. طب ايه طيب يا عم البحر، مفيش سمكه واحده؟ ما تطلعليش سمكه واحده بس تكبر بخاطري. حلوه قوي النطه دي. صعبان عليا قسما بالله ابو الصحاب. طب قول لي بقى، ده ناوي تعمل ايه مع الواد ده؟ لسه مش عارف، انا زهقت اصلا من الواد ده. اجروا بسرعه اجروا بسرعه، حكومه اجروا بسرعه. ايه حكومه اجري بسرعه ابو الصحاب. استنى يالا. يا شويه مغفلين. خلاص يا اسطى اقفل على كده. تمام. لا بقى انت كده جبت اخرك معايا، والله لا اعلمك الادب يا لؤى. يا دكتور جاهز؟ ايوه جاهز. والحقنه كمان جاهزه يا ابو الصحاب. طب حلو الكلام ده، على بركه الله. يلا بينا. عليك وعلى البلي يا اسطى. يلا يا دكتور امسكوا. هيمسك من اوعى يا جدع، انت سيبني يلا، ولا سيبني يلا يخرب بيتك سيبني. الحقنه يا ابو الصحاب، يلا انجز. امسك يا ابو الصحاب، احلى حقنه اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه ده، هي لسه ما خلصتش؟ كويس كده. بقول لكم ايه، 5 دقايق بالظبط وهيغمى عليه، تشيلوه وتجيبوه ورايا. يلا. هو انا ابو الصحاب بقول لك ايه، ما شفتش الواد لؤى؟ لا حجوج شفتوش خالص النهارده، ده من الصبح مختفي، انا مش عارف غير عارفين الواد ده. ايه ده؟ ولا ايه جرد الميه اللي معاك ده؟ عادي كده يا حجوج، ما فيهاش حاجه يعني. مالي جرد الميه ده عشان رايح اسقي الحمار بتاع الحاج عبد الغني. الجو حر ولا بقى يعني حيوان اخرس ما بيحسش، فلازم انا احس بيه واروح اسقيه. لا والله اتصاحبت على عبد الغني تروح تسأله الحمار بتاعه وماله. ماشي، ربنا يهدي. يا ابني انت اخلص، مالك اخرت ليه كده؟ يا عم انت ابوك كان هيقفشني. امسك بجد. طب الحمد لله ان انت عارف تخلع. بسم الله. اصحى يلا. اصحى كده وفوق معايا عشان احنا لسه اليوم مع بعضنا طويل. ابو الصحاب ادخل له بالكلب. حاضر يا باشا، يلا بينا. حاضر يا باشا. ولا انت رايح فين بالكلب ده؟ الكلب ده هيدخل فين؟ هيدخل معاك عشان يونسك، ما انتوا كلاب زي بعض. بس وحش. لا والنبي طلعوا الكلب ده
من هنا، انا بخاف من الكلام. يلا بالصحاب حاجه تاني؟ لا حلوه كده، اطلع يلا. ولا بقول لك ايه، هو الكلب ده ويلف؟ ويلف ده انت طيب. يعني ايه؟ يعني ده كده يا لؤى اللي معاك في الزنزانه ده في السجن ده كلب مفترس، وبقاله 3 ايام منعينه عن الاكل، واحنا دخلناه معاك دلوقتي يعني. ولا هو الكلب ده بيعمل ليه كده؟ بيعمل ليه؟ احنا لازم نخلع من هنا دلوقتي يا ابو الصحاب. 3 ثواني لو فضلنا هنا هنتاكل احنا الاتنين مع الواد ده. يلا اخلع. استنى هلا، بالهنا والشفا عليك يا كلبوت. والله زي ما بقول لك لو سمحت ما شوفش الواد ده. اعوذ بالله، ومش عايز اشوفه اصلا. ايه ده؟ طب هو ليه كده يا باشا؟ طيب بقول لك انت لو سمحت، الواد ده ابني، ما شفتوش ماشي كده ولا كده النهارده؟ هو تايه ولا ايه؟ ايوه من الصبح والله تايه ومش لاقيه، ويا رب ما تلاقيه خالص، يا رب ما تلاقيه. ايه ده؟ في ايه؟ الناس كلها بتكرهك ليه كده؟ الله يخرب بيتك يا لؤى، انت عامل فيهم ايه؟ ايه ده؟ الله يخرب بيتك كلب. تعالى يا ابو الصحاب. امان. يا استاذ لؤى، ايه الاخبار دلوقتي؟ بموت انا، انت هو الحقوني، العنى وطلعني من هنا، والنبي طلعني من هنا. ده بعينك مش هطلعك من السجن ده عشان اللي انت بتعمله فيا واللي بتعمله في الناس دي كلها. انت لازم. ايه ده؟ هو في ايه يا ابو الصحاب؟ شكلها وجبة الغدا حضرت يا ابو الصحاب. وجبة الغدا حضرت؟ يعني ايه؟ يعني يلا بينا نخلع زي المرة اللي فاتت لا يتغدى بينا. يلا. ايه ده؟ الله يخرب بيتك، انت لسه مخلف ولا سيبني. يا حاج طمني، لقيت الواد لؤى؟ ابدا يا عبد الغني، لفيت الدنيا كلها عليه مش لاقي له اي اثار. يا بابا انا هنا اهو. ايه ده؟ الصوت ده جاي منين؟ الصوت ده بتاع لؤى. ولا لؤى اللي عمل فيك كده؟ يالا علاء يا بابا حبسني مع الكلب ده كل 10 دقايق، يكوع يوم يحط فيا. طلعني بقى بسرعه، الكلب ده هيموتني، طلعني من هنا. ماشي هطلعك، ما تخافش. ابوك يا لؤى، ابوك. ايه ده؟ هو يا لؤى، هو الكلب ده بيعمل لي كده يا بابا؟ وجبة العشاء حضرت، الحقنا بسرعه. قلبي معاك يا لؤى يا حبيبي يا ابني.